خبصت البيت. ولك تعال، جبت لك لفات فلافل ولفات قص ولفات قص دجاج. وشنو تريد؟ وهاي تمن وقيمه وتمن وقيمه وتمن وقيمه. شو لان كلني شابه نفس الجدوره. اي، كان رحت ثلاث مرات. رحت ثلاث مرات الموكب واحد؟ اي. شلون؟ انا رحت مرة لبست كمامه ومرة رحت وجهي مكشوف وثالث مرة لبست كمامه ونظارات. لا كفيك. وواحد قال لي انت ثلاث مرات اشوفك حجية تجين، قلت له لا مو انا خاله، اصلا انا مو من البصرة وجيت اكل. لا كفيك، لاعبين جولي. اوه، شنو يلكفوني يلعبون بيا جولي؟ انت حتى ما تعيرني بعد بالبامي، جبت لك هواي اكل. يما هواي اكل، لو قايلت لي انا اجيب لك، لو مصيحين قدام العالم عليك. ما يصيحون، قل لي حطوا لي بعد، انا جبته وجيت كل ساعة اروح واجي كل ساعة على مودك، على مود الباميه شاركني وتنشر منشورات باميه وباميه. لو خبرتني انا اجيب لك جدر واجي، رايح ثلاث مرات للموكب. اي، شكو شكو؟ شكو؟ اي. طيب فشلتينا فشلتينا. روح روح، فشلت فوق ما اجيب.